عنده أسطول من العربيات تمنهم جنن الناس، بس آخر عربية كانت حكاية الكل قاعد يحكي ويتحاكى عنها. ده اللي حصل فعلا بعد ظهور محمد صلاح الأخير وهو خارج من نادي ليفربول بعربية من نوع نادر تمنها مش مليون ولا 2، لا ده أكتر بكتير. بس إيه حكاية العربية دي وتمنها كام؟ يا ترى صلاح عنده عربيات قد إيه؟ جاب فلوسهم أصلا منين؟ كل ده وأكتر هقوله لك في الفيديو ده. أنا لارا مدحت. محمد صلاح من وقت للتاني بيثير الجدل، خصوصا الفترة الأخيرة لما الكلام كتير عليه بسبب انتقاله للاتحاد السعودي. بس الجديد بقى لما صلاح ظهر بعربية الكل بقى يحكي عنها. لكن هي ايه حكاية العربية دي؟ شوف يا سيدي، محمد صلاح ظهر في مقطع فيديو وهو راكب عربية بعد خروجه من النادي. العربية دي لفتت أنظار الملايين من الناس بسبب فخامتها وشكلها المميز. العربية دي ماركة ماكلارين، ودي بقى نوع من أنواع العربيات الرياضية الفخمة جدا، سعرها حوالي 9,500,000 جنيه. ده كلام حسب مصراوي. وعلى فكرة مش دي العربية الوحيدة اللي عند صلاح، وده لأنه حسب موقع العربية صلاح عنده أسطول فخم من العربيات، منهم عربية بنتلي ودي سعرها 160,000 جنيه استرليني. يعني لو قلنا الجنيه الاسترليني بأكتر من 39 جنيه مصري يبقى تمنها 6,200,000 جنيه مصري. ودي تعتبر من أكتر العربيات اللي بيحب يمتلكوها لاعبين الكورة، بعد عربية طبعا رانج روفر سبورت. ده كمان عنده عربية لامبورجيني افنتادور. العربية دي بقى تعتبر أسرع عربية عنده، ودي قيمتها 271,000 جنيه استرليني، يعني تقريبا 10,500,000 جنيه مصري، وده برضه حسب موقع العربية. مش بس كده، ده عنده كمان عربيتين مرسيدس، الأولى من طراز EMG الإيكوبا اللي بيستخدمها عادة لما يذهب للتدريبات، وسعرها بيبدأ من 65,000 استرليني، يعني على الأقل كده 2,500,000 جنيه. أما التانية SLS EMG ودي واحدة من أغلى العربيات اللي أنتجتها الشركة الألمانية، وبتبدأ قيمتها من 176,000 استرليني، يعني على الأقل كده 6,800,000 جنيه. ده كمان اشترى عربية أودي Q7 بعد ما رجع للدوري الإنجليزي مرة تانية وانتقل من روما لليفربول، ودي سعرها 2 مليون جنيه تقريبا. أما بقى العربيات صلاح من حيث السعر هي تويوتا كامري، ودي ب1,100,000 جنيه مصري بس. حسب موقع مصراوي عنده عربية رولز رويس الفارهة، ودي أسعارها بتبدأ من 460,000 دولار، يعني حوالي 14,213,000 جنيه مصري تقريبا. وكمان عنده عربية أستون مارتن الرياضية، وأسعارها بتبدأ من 220,000 دولار بما يعادل 6,798,000 جنيه مصري. يعني لو قلنا الإجمالي كده تقريبا 59,600,000 جنيه. لكن السؤال هنا، هو صلاح جاب فلوس العربيات دي كلها منين؟ أنا أقول لك يا سيدي، حسب قناة العربية محمد صلاح احتل المرتبة الرابعة بين أعلى اللاعبين أجرا في الدوري الإنجليزي والأعلى في ليفربول، وده لأنه بياخد 1,495,000 جنيه استرليني في الشهر الواحد، يعني 56,800,000 جنيه في الشهر. ودلوقتي اتحاد جدة السعودي بيعرض عليه صفقة خيالية وصلت قيمتها ل7 مليار ونص جنيه مصري في سوق الانتقالات الصيفية، بعد ما رفضوا العرض الأول اللي كان ب6 مليار جنيه ونص. حسب جريدة الوطن فاتحاد جدة عرض على اللاعب 2,045,000 جنيه استرليني أسبوعيا للرحيل عن كرة الريدز، بالإضافة لبعض الحوافز التانية زي منح نسبة كبيرة من مبيعات القمصان الخاصة بيه ومكافأة فوز قيمتها 55,000 جنيه استرليني. ده غير إنهم هيمنحوه منصب سفير ل3 شركات سعودية كبيرة على الأقل طول مدة عقده مع اتحاد جدة، وهياخد 6 مليون استرليني مع كل شركة، يعني 18 مليون جنيه استرليني. ودلوقتي قول لنا أغلى عربية اشتريتها كانت بكام؟